السلام عليكم. اهلا بكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات المنتجات المتميزه لاغلب براندات KNX الموجوده في السوق. ان شاء الله النهارده هنتكلم على بنتن كارت الموتور. يمكن ده من المنتجات المتميزه لثلاث اسباب. السبب الاولاني هو ان في بورت الموتور نفسه في بورت KNX، فبالتالي بقدر اوصله على الباص دايركت بدون الحاجه ان انا اشتري كارت موديول. السبب الثاني هو ان انا بقدر اتحكم في الكارتن برسنتج، دي من الحاجات المتميزه جدا بدون حتى لو عندي اكتر من وسيله كنترول ما بيحصلش اي كونفليكت، سواء كان عندي ريموت كنترول او عندي كيباد او سنسور او موبايل ابلكيشن او فويس كنترول. كل وسائل الكنترول هنجربها مع بعض النهارده ان شاء الله، مش هنلاقي اي كونفليكت ما بينهم وبين بعض، هنلاقي فيدباك متميز. السبب الثالث هو ان الكارتن موتور بيجي من خلال كت. الكت جايه جاهزه معاها التراك بتاعها مع الموتور بتاعها، معاها فيديو بسيط بيوضح طريقه التركيب، وممكن ده هنسيبه في الفيديو ديسكربشن. فبتقدر تركب الكارتن بسهوله جدا وببساطه كده ركبتها عندك في شغل في دقائق بعد. خلينا نشوف الفيتشرز المختلفه للكارتن كت باستخدام الموبايل ابلكيشن ده. فانا ثبت هنا كاميرا قصاد الكابتن عشان وانا بكنترول من خلال الابلكيشن نقدر نشوفها، وثبت برضو كاميرا ثانيه على وسيله كنترول تاتش سكرين كوسيله اضافيه مع الار اف ريموت كنترول، وده بيجي مع الكت. ووسيله كنترول رابعه هي الفويس كنترول، هنتكلم مع جوجل ونقول له يفتح الكابتن بالبرسنتج اللي احنا عايزينه. خلينا نبدا نجرب، وليكن هنفتح الستاره بنسبه 80%. خلينا نتشيك الفيدباك على التاتش سكرين ونشوف هل فتح بنفس النسبه ولا في اختلاف عشان نتاكد ان اذا كان الفيدباك مظبوط. هنا هنلاقي ان الكيرتن فاتحه بنسبه 80% على التاتش سكرين. نجرب نفتح بنسبه وليكن 30%. صار معايا تقريبا بنفس البرسنتج، اقل 1% 29. نجرب من التاتش سكرين نفسها ونفتح وليكن بنسبه 60% او 59%. ظهر معايا بنفس البرسنتج. نبدا نجرب من خلال الار اف ريموت كنترول اوبن، وهصب كده راندوم عشان اشوف وقف عند برسنتج كام. واقف هنا عند 86% على الموبايل ابلكيشن، وواقف على 85% على التاتش سكرين. خلينا نعمل فيوز. ظاهر معايا 0% و0%، وده كفيوز. تعالوا نجرب الفويس كنترول. Hey Google, open the blind for 50%. All right, opening the blind to 50%. فاتح ببرسنتج 50%. وتعالى نشيك التاتش سكرين نشوف فاتح بنفس البرسنتج ولا لا. فاتح بنسبه 49% وانا 50%. معقول. في الحقيقه كمان عندي ميزه جميله جدا في السيتنج بتاعت الموتور، ان انا ما فيش سيتنج تقريبا. يعني انا على الاي تي اس كل اللي انا عملته ان انا نزلت ابلكيشن بروجرام ولقيت ان الاوبجكتس بتاعتي جاهزه. يعني انا عندي الستوب وعندي الموف وعندي البوزيشن اوف موتور او البرسنتج اللي انا بعمل بيها كنترول. حطيت الثلاثه كل واحد في جروب ادرس منفصل، ادى الموف وده الستوب وده البوزيشن. وببساطه خالص اخذت الجروب ادرس دي حطيتها على الفيجواليزيشن سواء كان على الموبايل ابلكيشن او على التاتش سكرين، وعملنا كنترول بالبساطه اللي شفتوها من شويه. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد مع منتج متميز جديد قريبا ان شاء الله. السلام عليكم.